السلام عليكم، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بألف خير. Aujourd'hui, on va entamer cette série d'apprentissage du programme de comptabilité informatisée sur le logiciel Sage qui s'appelait auparavant Sari dans cette première vidéo à travers laquelle on va traiter les points suivants. Premièrement, comment installer le logiciel tout en choisissant le programme comptabilité. Deuxièmement, le lancement du programme. Et troisièmement, la personnalisation de l'interface de travail. Donc, commençons par l'installation. إذن في l'installation غادي نمشيو نختاروا الفيشي، نمشيو نختاروا الدوسي اللي فيه اللوجيسيال. إذن كنفتحوا الفيشي و كنمشيو كنختاروا دونك كنقلبوا على ليكون ديال الانستالاسيون سيت اب. اذا ليكون هو هذا، اذا غادي نكليكيو عليه دوبل كليك باش تبدا لنا l'installation. Donc on va autoriser l'installation et on suit donc tout un certain nombre d'étapes pour achever donc l'installation. Donc, on va mettre donc suivant. On va sélectionner donc le programme à installer, c'est la comptabilité 100. Donc suivant. Suivant. هنا فين غادي نباركوري، يعني فين غادي تانستالي لنا هذا البروغرام ديالنا. سويفون. إذن هنا خصنا ندخلو هذاك لاكلي دوطونتيسيتي. إذن راه كاين فواحد السريال اللي كنكونو دونك فاتحين هذاك السريال، دونك كنكونو فاتحينو. إذن كنختارو هاد لاكلي دوطونتيسيتي. إذن كنهزو هاد لاكلي وكنديروه هنايا لا دونك او إلي دوموندي. دونك copier coller. Voilà, donc toujours copier coller. CTRL C, CTRL V, donc suivant. إذن هنايا les conditions générales d'utilisation du logiciel. On est d'accord? Oui. حنا غادي نديرو انستالاسيون، حنا ديبيوتون دونك ما غاديش نديرو انستالاسيون بيرسوناليزي، غادي نديرو انستالاسيون كومبليت. اذا هنا غادي نديرو نون سويفون نون سويفون. L'installation de comptabilité s'est déroulée avec succès. Souhaitez-vous continuer en installant Sage Pilote qui vous permettra de télédéclarer donc votre TVA par internet directement depuis votre logiciel. Et maintenant, on va dire non. Vraiment, de la fonctionnalité. Et donc, le programme t'installe. Et donc, شنو خصنا دابا؟ خصنا نمشيو نلونسيو لو programme ديالنا. دونك بوطون ديماري. دونك على حسب الويندوز، الا كان الويندوز 7 كنمشيو للبوطون ديماري تو لي بروغرام كنختاروا البروغرام ديالنا. اذا عندي هنا الويندوز 10 غندير توجور دونك بوطون ديماري وغادي نجي هنايا ونختار الفيشي ديالي اللي هو سيج. فوالا دونك الفيشي ديالي اللي هو كاين هنايا. إذا هو هذا سيج. إذا غادي نفتحوه وغادي نختارو كونتابيليتي 100 باش يتلونسا لينا لو بروغرام ديالنا. إذا كالونسينا لو بروغرام ديالنا. إذا عندنا هاد لانترفاس ديال لانترفاس دو ترافاي. إذا هاد لانترفاس دو ترافاي خاصنا نديرو ليها لا بيرسوناليزاسيون ديالها. إذا اش كنقصدو هنا بلا بيرسوناليزاسيون ديالها؟ يعني كان هاد لي باغ عندنا هنا جوج ديال لي باغ. عندنا هاد لا باغ هادي إذن كنسميوها
barre d'outils, donc navigation. فيها les boutons ajouter, consulter, voir, modifier, supprimer, etc. وعندنا هاد la barre d'outils standard. إذا عندنا جوج ديال لي barres d'outils, barre d'outils navigation, barre d'outils standard. اللي السمية ديالها barre d'outils اللي فيها واحد المجموعة ديال لي زوتي ديال الادوات اللي كنحتاجوهم في الخدمه ديالنا على البروغرام ديالنا اللي هو على كونطابيليتي. وعندنا هاد لاباغ فيرتيكال. هاد لاباغ فيرتيكال شنو هو الدور ديالها؟ كتوتوماتيزي لينا واحد المجموعه ديال لي فونكسيوناليتي ديال لو بروغرام. يعني كنمشيو ليها ديريكتومون، كنكليكيو على سيزي دي زوبيراسيون، كيمشي ديريكتومون للجورنال، ونفتح لو جورنال دونك كونسيرني وكنبدا لا سيزي ديالنا. إذا حنا لا بيرسوناليزاسيون هي كيفاش نزيدو هاد لي باغ دوتي ستاندار، باغ دوتي نافيغاسيون، كيفاش ناجوتيو هاد لا باغ فيرتيكال اولا نحيدوهم، نحيدو الحاجه اللي ما بغيناهاش. مثلا ما بغيناهمش، بغينا نسوبريميوهم، اذا كنجيو هنايا الموني فناتر. اذا هنا عندنا واحد المجموعه ديال لي موني، فيشي، édition, structure, traitement, état, etc. fenêtre. المني اللي غادي نخدموا عليها دابا، اذا هاد لي موني غادي نشوفوهم دونك وحنا كنخدموا على اللوجيسيال ديالنا. اذا المني اللي بغينا نخدموا عليها دابا هي الاول موني غادي نخدموا هي المني دونك فنêtre. اذا هاد المني فنêtre كنزيدو منها هاد لي باغ اولا كنسوبريميوهم. مثلا بغينا نسوبريميو هاد لي باغ كاملين، بغينا نسوبريميوهم، كنمشي فنêtre، بيرسوناليزي دونك لانترفاس، وها هما لي باغ ديالي، لا باغ دوتي نافيغاسيون و لا باغ دوتي ستاندار. ما بغيناش لا باغ دوتي نافيغاسيون، اذا كنسيليكسيونيوها وكنديرو ليها ماسكي اوكي، اذا هي حيدات من لانترفاس. ما بغيناش لا باغ دوتي ستاندار، fenêtre, personnaliser l'interface, on sélectionne la barre d'outils standard, masquer, ok. ما بغيناش هاد لا barre verticale، إذا fenêtre هي barre verticale هنا إلي كوشي، إذا غادي ندير لها ديكوشي باش تسيبريما. إذا هاهما لي باغ ديالنا مشاو ما بغيناهمش، إذا إلا بغيناهم كنرجعوهم بنفس الطريقة. إذا كنمشيو للفنêtre، barre d'outils verticale ترجع لنا fenêtre, personnaliser l'interface, navigation, barre d'outils navigation, afficher, ok. La barre d'outils, donc fichier, menu donc fenêtre, personnaliser l'interface, barre d'outils standard, afficher, donc ok. إذا هما رجعو عندنا، إذا نديرو ليهم نحطوهم في لومبلاسمون ديالهم. إذا نهزو لا باغ دوتي ستاندار هي الأولى، نحطوها بلاصتها، فوالا دونك لا باغ دوتي ستاندار. نحطو حداها دونك لا باغ دوتي نافيغاسيون. إذا هكا نكونو درنا لا بيرسوناليزاسيون ديال لانترفاس دو ترافاي ديالنا، ونكونو سالينا دونك هاد la première vidéo de l'apprentissage du programme donc comptabilité informatisée.